الأنبياء هم أفضل الخلق عند الله تبارك وتعالى، وقد رتب الله تبارك وتعالى عباده السعداء في كتابه فقال: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال تعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. فبالاتفاق الأنبياء هم أفضل الخلق عند الله تبارك وتعالى، لكن معمم الشيعة يناصبون العداء للأنبياء، فخرجوا علينا زاعمين أن تكبيرة واحدة من فاطمة أو من علي أو من الحسن أو الحسين رضي الله عنهم، تقول فاطمة الله أكبر أو علي، تكبيرة واحدة أفضل من عبادة جميع الأنبياء. شاهدوا هؤلاء النواصب الذين يناصبون العداء للأنبياء. تكبيرة واحدة من علي، تكبيرة واحدة من السيدة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها، لا يمكن أن يرقى إليها عبادة الأنبياء، لا يمكن أن يرقى إليها عبادة الأنبياء. تكبيرة واحدة، تكبيرة واحدة من فاطمة أو علي أفضل من عبادة جميع الأنبياء. الله يقول: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. وهؤلاء المعممين يناصبون العداء لهؤلاء الذين اصطفاهم الله تبارك وتعالى. نصدق القرآن أم نصدق هذه العمائم المزيفة؟